تقعد لحالك بنص الليل وعيونك بالسقف وعم تفكر بالحديث اللي صار قبل شوي، الحديث اللي بلشته بنية صافية وطيبة وخلصته بزعل وقلق ومسافة. كنت عم تحاول تشرح وجهة نظرك أو عم تشرح ليش بتتصرف بطريقة معينة لما بتحس بشي معين، بس ما فهموك، أو فهموك بس ما قبلوك أو ما تقبلوك، وانتهى الحديث بلطافة شكلية، كل حدا راح على غرفة، بس جواتك في شي مو مرتاح، في مأساة عم تكبر بصمت. ليش كل هالشي؟ ليش عم نتعب؟ ليش مع انه في حب العلاقة عم ترهقنا؟ بتمر ببالك أسئلة مثل شو عم بعمل غلط؟ نحن عن جد بنلبق لبعض؟ ليش الموضوع هيك صعب؟ وبتصير تسأل حالك ليش العلاقة يلي فيها كل هالكم من الحب والمحبة عم توجعنا بهالطريقة؟ يمكن حتى فكرت تترك، تخيلت حالك مع شخص جديد، بس الفكرة لحالها مرعبة، لأنه في ذكريات وفي حب وفي أمل كان موجود ولسه موجود، بس بالمقابل في جراح، في تراكم ألم، وفي تعب عاطفي. كل واحد فيكم بلش يحس إنه عم يخيب أمل التاني شوي شوي، والأسوأ إنه أنت حاسس إنك عاجز وعم تشوف الحب عم ينزل درجة درجة وأنت ساكت.